أنا وأنت سجينان من سجناء الحياة، وكما يعرف السجناء بأرقامهم يعرف كل حي باسمه. بنظرك النافذ الهادئ تذوقت غبطة من له عين ترقبه وتهتم به، فصرت ما ذكرتك إلا ارتدت نفسي بثوب فضفاض من الصلاح والنبل والكرم، متمنية أن أنثر الخير والسعادة على جميع الخلائق. لي بك ثقة موثوقة، وقلبي العتي يفيض دموعا. سأفزع إلى رحمتك عند إخفاق الأماني، وأبثك شكوى أحزاني. أنا التي تراني طروبة طيارة، وأحصي لك الأثقال التي قوست كتفي وحنت رأسي منذ فجر أيامي. أنا التي أسير محفوفة بالجناحين متوجة بإكليل، وأسادعوك أبي وأمي متهيبة فيك سطوة الكبير وتأثير الآمر، وأسادعوك قومي وعشيرتي. أنا التي أعلم أن هؤلاء ليسوا دواما بالمحبين. أسادعوك أخي وصديقي، أنا التي لا أخ لي ولا صديق. صوت لك على ضعفي واحتياجي إلى المعونة. أنا التي تتخيل في قوة الأبطال ومناعة الصناديد. سأبين لك افتقاري إلى العطف والحنان، ثم أبكي أمامك وأنت لا تدري. سأطلب منك الرأي والنصيحة عند ارتباك فكري واشتباك السبل، كل ذلك وأنت لا تعلم.